أقول والصلاة على الرسول. طلبنا الله بداية ما نقول قبل فتح الباب، يجنبنا الخطأ وأهل الخطأ عنا يجنبها قبل نظم القصيد اللي نظمته قبل نقص وزود، وقدام العلوم وقبل قفانا نمرتبها. نسالك يا عظيم الشام بالغفران والجنة، تعتق رقابنا وانفوسنا تحسن عواقبها. أمن ومان في ظل الفهد واخوانه اعوانه، على حفظ العدالة والأمانة من مذاهبها. يلا منا ذكرنا نكبة التسعين واحداثه، بغى يجي مصيبة واكتفن الله مصايبها. لله ثم بو فيصل لو ان اليوم وضع غيره، وقف دون العروبة وامتنعها من مطالبها. ملكنا للعرب وافي ولا خلب عروبتها، تراه اللي حماها واحتماها من ثعالبها. من اللي قالوا والنص للعرب والعكس ما قالوها، محلق تل حبل موسى ما كفت شواربها. على روس المنابر تدعي الاسلام وتنادي عرب، واللي تعانيها العروبة من سبايبها. تلبس بالعروبة واحد مستعرب كذاب، يلا ما جت على الكيف على المنبر يعاتبها. وانا شاعر ويطريني طواري والمشاعر غيث، يلا ضميت قوة في الشعر صفنا مشاربها. وقدام العلوم وقبل قفانا نمرتبها. نسالك يا عظيم الشام بالغفران والجنة، تعتق رقابنا وانفوسنا تحسن عواقبها. أمن ومان في ظل الفهد واخوانه اعوانه، على حفظ العدالة والأمانة من مذاهبها. يلا منا ذكرنا نكبة التسعين واحداثه، بغى يجي مصيبة واكتفن الله مصايبها. لله ثم بو فيصل لو ان اليوم وضع غيره، وقف دون العروبة وامتنعها من مطالبها. ملكنا للعرب وافي ولا خلب عروبتها، تراه اللي حماها واحتماها من ثعالبها. من اللي قالوا والنص للعرب والعكس ما قالوها، محلق تل حبل موسى ما كفت شواربها. على روس المنابر تدعي الاسلام وتنادي عرب، واللي تعانيها العروبة من سبايبها. تلبس بالعروبة واحد مستعرب كذاب، يلا ما جت على الكيف على المنبر يعاتبها. وانا شاعر ويطريني طواري والمشاعر غيث، يلا ضميت قوة في الشعر صفنا مشاربها. يوم عاف النوم وعصب راسه وكل اللي معه شدتها عصايبها. على طول المسافة ما يفكر غيره في عجلان مجاهد، والوصية من إيمان القلب كاتبها. يبى غير الرياض الكعبة ومسجد رسول الله، علشان العرب الأفكار والأقدام متعبها. وحقق حلمه الغالي بصبر مثل صبر أيوب، بعد ذاك الغياب ومر الأيام وعقايبها. بحد السيف لملح واربعين موحد المقسوم، بعد كانت حدود وكل طماع يهم بها. بسط حكمه علاها بالعدالة واحترام الناس، ورد الحق لأهل الحق وأهل الكذب كذبها. وصفى عصبته للشرك وأهل الكفر والتضليل، يقطع روسها بالسيف ويقطع مخالبها. وجمع شمل الجزيرة والقبائل في جزيرتها وسماها سعودية بالاسم اللي يليق بها.